بسم الله الرحمن الرحيم. نتكلم بقى في موضوع برضو من المواضيع المهمة، موضوع سهل جدا يعني. المواضيع المهمة انك انت ازاي تكونكت ريموتلي على سيرفر او على مكنة علشان تعمل تاسك معينة. ماشي؟ طبعا الطبيعي ان السيرفر بيكون في اوضه السيرفر. اوضه السيرفر دي المفترض ان هو بيبقى فيه ريستريكشن اكسس عليها، مقفولة كويس، فيها اكسس كنترول، علشان تخش لازم تخش بكارد كده، ماجنتيك كارد، جانب انها مقفوله بمفتاح، جانب ان هي اصلا مزوده بالارم سيستم ان كيس ان حد حاول يكسر الباب ولا بتاع، فاهم؟ بجانب ان هي اصلا بتبقى برد جدا، بتبقى مكيفه بالكامل، وبتبقى مساحتها صغيره والتكييفات فيها عاليه. كل ده طبعا عشان السيرفرز ما بتتقفلش فمحتاجه تهويه معينه، صح؟ فكل الكلام ده هو المفترض اوضه السيرفر دي بيسموها الداتا سنتر، الداتا سنتر بتاعنا. فبيبقى فيها السيرفرات، فانا مش معقول كل ما احتاج ان انا اعمل حاجه معينه على سيرفر معين اخش بقى اقعد هناك واجيب بقى كيبورد وماوس صعب، تمام؟ لان السيرفرات دي اصلا بتبقى راكبه جوه راكات كده، تمام؟ بتبقى شاشه واحده، كيبورد واحده وماوس واحد، وفي حاجه اسمها كي في ام تقدر تحول سويتش الشاشه دي من سيرفر لسيرفر تاني وانت قاعد في مكانك. بس هو اصلا انا كل ما بدخل اقعد في اوضه السيرفر لمده ربع ساعه برقد في البيت اسبوع، برقد في البيت اسبوع من البرد، تمام؟ فهو لازم يكون في وسيله ما تقدر تكونكت بيها ريموتلي على السيرفر وانت قاعد في مكتبك، تعمل الشغل بتاعك كانك جايب كرسي وقاعد على السيرفر بالظبط، كانك جايب كرسي وايه وقاعد على السيرفر. فالموضوع ده بقى بيسموه ايه؟ ريموت اكسس، بيسموه ايه؟ او ريموت ديسكتوب. ريموت ديسكتوب دي اللي هو المقصود بيها المكنه، ماشي؟ ريموت دي معناها انك انت هتجيب المكنه دي ريموتلي وانت قاعد في مكانك. صعب الكلام؟ تمام. بيبقى عندي العناصر بتاعه الريموت ديسكتوب، ان انا عندي هنا السيرفر مثلا، وعندي الريموت ديسكتوب كلاينت، والمفترض يشتغل ما بينهم بروتوكول اسمه ار دي بي، ريموت ديسكتوب بروتوكول، ماشي؟ وسيرفيس قايمه اسمها تيرمينال سيرفيس، ماشي؟ صعب الكلام؟ في اي مشاكل لحد دلوقتي؟ سهل صح؟ ان شاء الله. الحكايه كلها ان انا محتاج ان انا اجي على السيرفر هنا واعلم على الاوبشن ده. عملت رايت كليك على ماي كمبيوتر وجبت البروبرتس، هتلاقي في اوبشن اسمه ايه؟ اسمه ريموت. تلاقي في حاجه اسمها ريموت ديسكتوب، ماشي؟ فكل الحكايه انك انت بتيجي على السيرفر وتعلم على التشيك بوكس اللي اسمه انيبل ريموت ديسكتوب، انيبل ريموت ديسكتوب، ماشي؟ وابدا اقول له ايه؟ انيبل ريموت ديسكتوب. طيب المسج اللي طلعت دي بيقول لي خلي بالك ان اي حد هيخش ريموتلي لازم يستخدم يوزر نيم وباسورد، ما ينفعش يخش من غير باسورد. يعني لو انت كاي تي ما عندكش باسورد ده طبعا نادرا مش هينفع تخش، ماشي؟ طيب دي حاجه. الحاجه الثانيه انت لازم تحدد له مين اصلا هيقدر يكونكت ريموتلي على السيرفر، ما هو مش اي حد هيكونكت ريموتلي على السيرفر، فلازم تحدد له حاجه اسمها الايه؟ ريموت يوزرز. بيقول لك الادمنستريتور اوريدي هاز اكسس، يمكن انك تقاد فلان الفلاني وليكن الجروب اللي اسمها اي تي. معايا كده؟ حلو. ده كده قصه السيرفر، كده من ناحيه السيرفر. من ناحيه الكلاينت بقى، الراجل الادمنستريتور قاعد على الماشين بتاعته، وليكن دي بقى مش مكنه ايه؟ مش مكنه اتش ار احمد سعيد، هنقول مثلا دي مكنه واحد في الاي تي، مثلا نقول له ايه؟ اي تي داش ايه سرحان مثلا، واللي عامل لوجين دلوقتي مثلا احمد سرحان، لوج اوف،
احمد دوت سرحان. احمد سرحان ده الراجل الكبير بتاع النتورك، ولكنه عامل لوجين بالاكونت بتاعه مش بالاكونت اللي اسمه ادمنستريتور، ده فور سكيورتي. انما هو دلوقتي محتاج ان هو يمانج معايا كده السيرفر الفلاني اللي هو اسمه ABC01 ده، ماشي. فبدل ما اخش اوضه السيرفر واقعد هناك، انا اوريدي الايه؟ اوريدي عامل انيبل لريموت ديسك توب على السيرفر. فبمنتهى البساطه هروح جاي قايل له all programs accessories communications واختار ريموت ديسك توب كونكشن. ده الكلاينت بتاعي اللي بكونكت بيه على السيرفيس، ماشي. في طريقه ثانيه ان انا افتح بيها ريموت ديسك توب كونكشن، شورت كات في الرن لو كتبت مايكروسوفت تيرمينال سيرفيس كونكشن، حلو، وابدا اكتب له النيم او الاي بي بتاع السيرفر اللي انا عامل انيبلد للريموت ديسك توب عليه، ماشي. وراح قايل له ايه؟ حلو كده، ماشي تمام. فيبدا اول حاجه حضرتك هتعملها انك انت تدخل يوزر نيم وباسورد من حقه ان هو يكونكت ريموتلي على السيرفر ده. احنا قلنا الطبيعي ان اللي من حقه يكونكت ريموتلي على السيرفر ده الادمنستريتور باي ديفولت، الا لو انت حاطط يوزر معين في ريموت ديسك توب يوزرز، في ريموت ديسك توب يوزرز، ماشي. فانا اقول له ادمنستريتور باسورد، هو ايه غير ده كمان بقى؟ ايه اللي ادمن ولا ايه؟ ما تقوليش administrator باسورد. عمل ايه؟ هو غيرها قبل ما نعمل البلوك انهيرتنس اكيد، صح؟ ملهاش حل، غيرها قبل ما نعمل البلوك انهيرتنس، صحيح، لان احنا عملنا بلوك انهيرتنس بعد ما عملناها بشويه. عملنا البلوك انهيرتنس بعد ما عملنا الباتش فايل، فكنا خدنا فتره اللي احنا عملنا امبورت للتمبلت على مستوى الدومين، وما كناش عاملين بلوك انهيرتنس، صح؟ فاثر على كله، صح؟ طيب واخدين بالكم من حاجه؟ انا على المكنه اللي اسمها IT-A سرحان، بص لو شلت البار ده، بص شايف؟ انا من على المكنه دي قاعد على السيرفر، بعمل كل مهامي من على السيرفر، كاني جايب كرسي وقاعد هناك. يبقى كل الشغل اللي بقى هو الكورس وكله ريموت ديسك توب، كله ريموت ديسك توب. كل حكايه انك انت محتاج تنزل ويندوز بس على السيرفر وتنستول الاكتيف دايركتوري، وبعدين خلاص بلاش يا عم تنستول الاكتيف دايركتوري حتى وانت قاعد على السيرفر، نزل ويندوز بس وانيبل ريموت ديسك توب وعيش حياتك وانت قاعد في المكتب بتاعك. كونكت على الداتا سنتر. مش عايز اقول لك ان في بعض الشركات الكبيره الداتا سنتر بتاعتهم بتبقى خارج حدود المدينه بكتير. يعني في شركه مشهوره قوي اسمها اندلسيه، عارفينها؟ شركه سعوديه اصلا بتاعت اجهزه طبيه ومعدات طبيه مشهوره جدا، فاهم؟ الشركه دي مش عايز اقول لك ان هي ليها فروع على مستوى الشرق الاوسط كله، والداتا سنتر بتاعها مرمي في 6 اكتوبر، بانيينه مخصوص في 6 اكتوبر. كل الفروع دي كونكتد بسرعات عاليه على الداتا سنتر، واي تي في اي فرع عايز يمانج اي حاجه يكونكت على الداتا سنتر اللي موجوده كده ريموتلي ويبدا يشتغل. مش شرط السيرفر يكون معاك في نفس الفيزيكال لوكيشن، مفهوم؟ مش كده عشان بس انا لو انا كونكت موت على مكنه بره يبقى معايا الرياضه بتاعها. لا، في خطوط ربط، مش انترنت، في خطوط ربط، في ليست لاينز، في كابلات السيرفيس بروفايدر حاجزها لك ماشيه تحت الارض بتاعتك انت من الفرع ده للداتا سنتر. كونكت عليه من خلال انترنال لاين مش من خلال الانترنت. دي نت ولا غير نت ولا اي حاجه يا اخوانا. فريم اللي بيشتغل مفيش انترنت. بص انا لما بحب اربط فرعين ببعض بعمل ايه؟ في طريقه ان انا اربطهم من خلال الانترنت، دي هناخدها في الكورس بتاعنا عن طريق حاجه اسمها ديمون داير، يعني هناخدها في كورس الانفرا.
وفي طريقه ثانيه انك انت تقول له من فضلك انا عايز اشتري ليزد لاين، فيقوم يحجز لك كابل اللي هو بتاع التليفون اللي ماشي من عندك دهوت، تمام، يحجز لك جزء منه ديديكيتد ليك انت، تمام، من عندك لحد هناك، من السنترال بتاعك لحد السنترال اللي هناك. فالكابل ده تقدر حضرتك تمشي عليه داتا، مش شرط السيجنال تكون انالوج، ممكن تبقى انالوج وديجيتال، ماشي. فده كده مفيش انترنت، انا ما استخدمتش الانترنت، كانك يا عم مديت كابل من السويتش بتاعك اللي هنا للسويتش اللي هناك. هل كده في انترنت؟ هل محتاج ريال اي بي؟ كل حاجه محتاج راوتر هنا وراوتر هنا وبيروتوا الباكت زي ما هنشوف مع بعض في كورس الانفرا برضه، ماشي. مفيش انترنت خالص. صعب الكلام؟ ماشي. فببدا ان انا كونكت ريموتلي زي ما انت ايه شايف. طيب في حاجه بقى دلوقتي، لو انا رحت وقفت على السيرفر هناك، انا عايز اعرف مين كونكتد ريموتلي على السيرفر ده، ايه السيشنز اللي مفتوحه على السيرفر ده معايا. ففي طريقتين، الطريقه الاولى ان انا ممكن اعمل كنترول الت ديليت تاسك مانجر، هتلاقي في حاجه اسمها يوزرز، فهتلاقي هنا ايه ادمنستريتور وادمنستريتور. الادمنستريتور ده هو داخل من على المكنه اللوكالي، وده داخل من على مكنه اسمها كذا. فهم كده ولا لا؟ الاي دي ده رقم السيشن اللي مفتوح. هو كده كام سيشن مفتوحين؟ 2. هو بيبدا رقم السيشن بزيرو، بيبدا رقم السيشن بزيرو. هنا المفترض دي تبقى 1 يعني، بس هي ساعات بتبقى كده مش مشكله معايا. طب اقدر افتح كام سيشن كونكرنتلي او سيمالتينيوسلي على نفس السيرفر؟ باي ديفولت 2 بس، باي ديفولت 2 بس، ده الماكسيموم. عايز ازود بشتري حاجه اسمها تيرمينال سيرفيس لايسنج، انما هو الديفولت 2. يعني ايه لايسنج؟ مش عارف والله المعلومه دي، ماشي. فانت دلوقتي حضرتك لو انت عايز مكنه ثانيه بتاعت واحد مثلا في الاي تي برضه وعايز يخش، هيبقى فيه امكانيه. فكده هتلاقي 3 سيشنز مفتوحين، 2 باستخدام الريموت ديسك توب و1 لوكالي. مفهوم ولا مش مفهوم؟ ماشي. طيب انا من على السيرفر بقى ممكن اعمل ايه في الراجل ده؟ انا ممكن ابعت له مسج، بس لو ليه الماسنجر انيبلد، السيرفيس اللي اسمها ماسنجر انيبلد، ممكن اعمل له حاجه اسمها لوج اوف وحاجه اسمها ديسكونكت. ايه الفرق ما بين ديسكونكت وما بين لوج اوف؟ ديسكونكت دي معناها ان الراجل ده هو هيطلع، بس لو فاتح ابلكيشنز هناك ستيل هي راننج على الرام، لو عمل لوجن تاني هيلاقي الابلكيشن دي مفتوحه. مفهوم كده؟ يعني بص تعالى نرجع على المكنه الاكس بي، الراجل فاتح اهو، بص فاتح ابلكيشن صح؟ تعالى نرجع على المكنه السيرفر، ابص هاجي للراجل ده اقول له ايه؟ disconnected. are you sure you want to disconnect the selected user؟ فلو رحت هناك هتلاقي مسج طلعت لك بيقول لك ان الايه؟ الريموت سيشن was ended، فطلع. انما لما اجي اكونكت تاني administrator password، هتلاقي الايه؟ الابلكيشن ما زالت مفتوحه. يبقى اذا ديسكونكت دي معناها انك انت ستيل حاجه السيشن من الاثنين، حتى لو انت ديسكونكت. مفهوم كده؟ انما بقى لو الراجل عمل لي لوج اوف دي معناها ان انا ايه؟ بطردك وبقفل اي ابلكيشن راننج من عندك. مفهوم ولا مش مفهوم؟ طب انا بقى شخصيا لما اجي انا كونكتد دلوقتي ادمنستريتور وادي الباسورد معايا. لما اجي دلوقتي اقول له ستارت لوج اوف، لوج اوف دي بتخليني اعمل لوج اوف ولا ديسكونكت؟ خليني اعمل لوج اوف. يعني ايه؟ يعني خلاص السيشن مش حاجزها، انا مش حاجزها.
ماشي. انما لو انا رحت جاي قافلها من فوق من هنا، من هنا دي كده، دي معناها ان انا بعمل ايه؟ ديسكونكت. خلي بالك من الحته دي، عشان ايه؟ يجي واحد ثالث يخش، مع ان في سيشن بس الراجل شغال عليه، انما كان في واحد شغال وعمل ديسكونكت، فالاثنين سيشن كده يعتبروا محجوزين. فيجي واحد ثالث يخش يقول له ايه؟ يقول له مفيش نمبر اكزيت. تقعد بقى تلف حوالين نفسك وتشوف مين يا جماعه اللي عامل ديسكونكتد. اللي عامل ديسكونكتد يخش يلوج اوف. طب لو انا عملت ريستارت للسيرفر؟ لا ما خلاص. ماشي؟ مفهوم كده ولا مش مفهوم؟ معايا؟ صعب؟ حلو. دي الطريقه الايه؟ الطريقه الاولى اللي هي من هنا من كنترول الت ديليت. في طريقه ثانيه انك لو فتحت من الادمنستريتيف تولز حاجه اسمها تيرمينال سيرفيس مانجر. تيرمينال سيرفيس مانجر هيقول لك كام واحد دلوقتي داخل، هو ربنا هداه ايه؟ والاي دي 1. ماشي؟ واحد داخل من خلال كونسول ده معناه اللي هو ايه؟ لوكال يعني. واحد تاني باستخدام البروتوكول اللي اسمه ار دي بي. وبرضه نفس الكلام، ديسكونكت، سند مسج، سيت، لوج اوف. مفهوم ولا مش مفهوم؟ غير الكونسول. صعب الكلام ولا؟ خلي بالك من حاجه، لو واحد دخل بالادمنستريتور وعمل ديسكونكت، لو واحد تاني دخل بالادمنستريتور من على مكنه تانيه هيشوف الابلكيشن اللي هي راننج بتاعت الاولاني، لان هم ادمنستريتور هو نفس الاكونت. مفهوم كده ولا مش مفهوم؟ ممكن يكون هو نفس الشخص فتحت مع جهاز انا دلوقتي كمان ممكن. ماشي؟ طيب انا عايز بقى اعمل حاجه ظريفه قوي. انا عايز بقى احط ايه؟ يعني بص انا خلاص هديسكونكت الراجل ده، وعايز ابدا اعمل ايه بقى؟ عايز ابدا احط رول ازاي؟ قول والله المكنه دي، ركز معايا، المكنه دي اللي هيعمل ريموت ديسكتوب عليها السيشن بتاعه دهوت هيبقى له تايم محدد. ولو عمل ريموت ديسكتوب وقعد فتره ما بيشتغلش خد اكشن. والراجل ده لو عمل ديسكونكت اند السيشن بتاعته بعد فتره، يعني اعمل له لوج اوف بعد فتره. ماشي؟ والراجل ده لو كان عامل كونكت وبعدين ديسكونكتد، لما يجي يكونكت تاني تحدد له يا اما لازم ان هو يكونكت من على الاوريجينال ماشين نفسها اللي هو بدا من عليها السيشن، او من على مكنه ثانيه. فاهم؟ فكل التظبيطات اللي احنا عمالين نظبطها دي، اللي انا عمال اقول عليها دي، عايزين نعملها. فالتظبيطات دي بقى انت بتعملها من 3 اتجاهات. يا اما اعملها على مستوى سيرفر انا عامل انيبل للريموت ديسكتوب عليه، يا اما اعملها على مستوى يوزر. مفهوم ولا مش مفهوم؟ ولو تعارضت الليميتس بتاعت اليوزر مع الليميتس بتاعت الكمبيوتر اللي توفر رايت. يعني اجي على ايه؟ يعني اجي على كمبيوتر معين اقول ايه؟ احنا اقصى تايم للسيشن اللي هتتفتح ريموتلي عليك ساعه. جه يوزر في البروبرتيز بتاعته انا قايل له ايه؟ انت ممكن تقعد ساعتين ريموتلي على اي سيرفر. لا، هو ممكن يقعد ساعتين ريموتلي على اي سيرفر، انما تحديدا السيرفر ده لما يجي يكونكت عليه يقعد ساعه بس، لان السيتنجز بتاعت السيرفر بتوفر رايت. يا اما اعملها على مستوى المكنه يا اما اعملها على مستوى اليوزر. ولو عايز اعملها على مستوى كل المكن مره واحده بالكمبيوتر كونفيجريشن في الجروب بوليسي. ولو عايز اعملها على مستوى كل اليوزرز مره واحده باليوزر كونفيجريشن في الجروب بوليسي. مفهوم انا عايز اقول ايه؟ بص تعال نشوف الاول على مستوى المكنه. على مستوى المكنه الواحده في الادمنستريتيف تولز هتفتح حاجه اسمها تيرمينال سيرفيس كونفيجريشن. هتقف على الايه؟ الار دي بي. هتجيب البروبرتيز ليميتس سيشنز اسمها هنا سيشنز. بص اوفر رايد اليوزر سيتنجز. يعني لو جانا يوزر كونكتد والسيتنجز بتاعته فيها كونفليكت مع السيتنجز دي اللي هتوفر رايد. اند اديسكونكتد سيشن بعد قد كذا. يعني راجل مثلا كونكتد علينا وعمل ديسكونكت او ما زال حاجه السيشن من الاثنين، لا نندها بعد كذا.
يعمل لها لوج اوف بعد كذا. ماشي. اكتف سيشن ليميت يعني اقصى فتره السيشن تقعد فيها قد ايه؟ حجم السيشن، مده السيشن، كذا. ايدل سيشن ليميت يعني واحد كونكتد وما بيعملش حاجه كذا. طب لما نوصل لكذا دي سواء في الاكتف ليميت او في الايدل ليميت نعمل ايه؟ ها؟ نديسكونكته ولا ناند؟ ما هو ماشي، لو ديسكونكت هياند بعد الفتره اللي فوق دي معايا ولا؟ ماشي. الراجل ده هو ها لو عايز يعمل ريكونكشن بعد الديسكونكتد from any client ولا from any previous client؟ مفهوم؟ كل الكلام ده لو تلاحظ على مستوى ايه؟ الماشين دي بس، فيضغط عليها الماشين دي بس. طب انا لو عايز اعملها على مستوى كل السيرفرز اللي موجوده عندي ها اعمل ايه؟ احط السيرفرز كلهم في OU واروح داخل في الجروب بوليسي معايا، واروح واقف في البوليسي اللي انا كريتها في الكمبيوتر كونفيجريشن ادمنستريتيف تمبلتس ويندوز كومبوننتس تيرمينال سيرفيس سيشنز اهي. set time limit for disconnected session, set a time limit for active session, set a time limit for active but idle معايا، allow reconnection from original client only, terminate السيشن when time limits are reached. يعني لما نوصل للديسكونكتد للتايم ليميت بتاع الديسكونكتد نترمينيت يعني اللوج اوف بعد قد ايه؟ مفهوم كده ولا مش مفهوم؟ ده لو انت عايز تعملها على مستوى ايه؟ ها؟ كل السيرفرز. طيب لو انت بقى مش هتعملها على السيرفرز هتعملها على اليوزرز من جوه الاكتيف دايركتوري، اكتيف دايركتوري يوزرز اند كمبيوترز، هقف على يوزر واجيب البروبرتيز بتاعته واختار حاجه اسمها سيشنز برضه نفس الحوار، بس مفيش بقى حاجه اسمها اوفر رايد دي هناك عند الكمبيوتر. ماشي. طب لو عايز اعملها على مستوى كل اليوزرز من جوه الجروب بوليسي، ها في اليوزر كونفيجريشن ادمنستريتيف تمبلتس ويندوز كومبوننتس تيرمينال سيرفيس سيشنز اهي. مفهوم ولا مش مفهوم؟ هل هحتاج ان انا انيبل الريموت ديسك توب على مكان تاني غير السيرفرز؟ لو انت ما عندكش ابلكيشن تقدر تكونكت بيها ريموتلي على اجهزه عشان تعمل ترابل شوتنج للكلاينت اعمل كده. يعني انا عندي مثلا في الشغل SMS سيرفر، الSMS سيرفر ده بيعمل 6 حاجات من ضمنها ان هو بيرمي ريموت ايجنت عند الكلاينت، فاقدر ان على المكنه بتاعتي لو حد عنده مشكله اكونكت على الماشين بتاعته كاني قاعد عنده بالظبط وهو شايفني انا بعمل ايه. ما بيقفلش اليوزر مثلا؟ لا ما بيقفلش اليوزر، هو شايفني انا بعمل ايه. وممكن كمان اكونكت باذنه او بغير اذنه، يعني ممكن اطلع له مسج ان انا هكونكت وهو يديني بيرميشن، وممكن من غير اذن ولا حاجه اخش على طول. فدي ابلكيشن ظريفه اسمها الSMS. طب لو انا ما عنديش SMS بقى وواحد اتصل بيا عنده مشكله هضطر ان انا اروح له. فعشان افويد القصه دي ممكن انيبل الريموت ديسك توب على كل الاجهزه بحيث ان انا اقدر اكونكت ريموتلي على كل الماشينز او على اي مكنه عليها مشكله حتى لو هي مش سيرفر، لو هي XP. بس هنا بقى في حاجه، لو انت عملت كونكت ريموتلي على مكنه XP ايه اللي هيحصل؟ هو هيلوج اوف لان XP مش بيسبورت غير 1 كونكشن ات ا تايم واخده الديسك توب معايا. طيب لو عايزين نعملها على مستوى المكنه XP هنعمل ايه؟ زي ما عملنا على السيرفر بالظبط. ستارت ماي كمبيوتر بروبرتيز ريموت. طبعا انا داخل ايه؟ يوزر عادي، وابدا اقول له ايه؟ allow users to connect remotely to this computer. هو الديفولت انها مش بتتعلم عليها. ماشي؟ الله يفتح عليك. انا مش معقوله بقى ان انا اعدي على مكنه واعمل لها القصه دي 500 جهاز. اعملها ايه؟ الجروب بوليسي. الراجل ده خلاص فهم الليل. هعمل ايه بقى؟ هخش في البوليسي edit user configuration ولا كمبيوتر كونفيجريشن. هو ما فيهاش، مش على مستوى اليوزر اصلا.
ده اوبشن في الكمبيوتر ان انا كونكت ريموتلي على ماشين، فده في الكمبيوتر كونفيجريشن. ماشي. ادمنستريتيف تمبلتس، ويندوز كومبوننت، تيرمينال سيرفيس. في هنا allow users to connect remotely using the terminal service enabled. حلو. طيب لما اجي بقى كونكت على المكنه اللي اسمها اكس بي دي، لما اجي كونكت على المكنه اللي اسمها اكس بي، هكونكت باني اكونت بتاعي ولا الاكونت بتاع اليوزر؟ لو عملت كونكت بالاكونت بتاعي فانا هشوف البروفايل بتاعي كادمنستريتور. طب ما ممكن تكون المشكله اللي انا عايز اخش اظبطها دي ريليتد بالبروفايل بتاع اليوزر، فانا عايز اخش بالاكونت بتاع اليوزر. طب ما هو باي ديفولت اليوزرز مش من حقهم ان هم يخشوا ريموتلي، الادمنستريتور بس هو اللي ايه؟ صح؟ فانا هعمل ايه بقى؟ المفترض ان انا اجي على كل مكنه في الريموت واجي اسلكت ريموت يوزر، احط اليوزر نفسه على الماشين دي، عشان اليوزر نفسه ده هو مش هيلوجن ريموتلي، انما انا هستخدم الاكونت بتاعه ريموتلي لما اجي الوجن على الماشين دي. فبدل ما اعملها على مستوى كل مكنه، انا ممكن اعمل حركه ظريفه، اجي في الاكتيف دايركتوري نفسه في البيلت ان جروب اسمها ريموت ديسكتوب يوزرز ممبرز، احط فيها ايفري ون. فكده بقى ايفري ون واخد البرميشن ان هو يكونكت ريموتلي. طب ممكن هم يكونكتوا على بعض بقى. طب ما يكونكتوا على بعض، ما هو لما يجي يكونكت هيكونكت باني اكونت؟ ما هو كل واحد خلي بالك، كل واحد المفترض انك انت محنكشه هنا في البروبرتيز بتاعته ان هو مش من حقه يلوجن غير من على الماشين بتاعته بس. احنا عملنا في حقه الاول يلوجن ما يعرفش يعمل ريموت على المكان. لا طبعا. بس هو كده هيقول لي الباسورد بتاعته. صح؟ ماشي؟ طب لو انا عايز بقى يوزر معين اديناي من عنده حته ان هو يقدر يكونكت ريموتلي، تجيب البروبرتيز بتاعته في زرار اسمه terminal service profile، اقول له deny this user permission to log in to any terminal server. صعب الكلام؟ فيها مشكلة؟ بس هو كده انا عارف الباسورد بتاعته. عادي يعملها بعد كده تشينج، انا هعمل له ايه؟ ما انا عايز احل له مشكلته، انا مش هنزل اقعد عنده يعني. فاهم؟ ماشي؟ في بعض الناس بتحتاج ان هي ايه؟ تاخد الهارد بتاعها وهي رايحه على السيرفر، يعني انا بحتاج ان انا اعمل كده ساعات، عندي بعض التولز والسورسز موجوده على الجهاز بتاعي، محتاج ان انا اخدها معايا وانا رايح على السيرفر، لانك انت لما بتكونكت ريموتلي بالشكل ده بيبقى في مشكله بنت لذينه. ايه هي بقى المشكله دي؟ بص لو انا دخلت ادمنستريتور باسورد، لو انا جيت على المكنه بتاعتي كده وخدت اي ملف خلقه ربنا، وليكن ده مثلا كوبي، ورحت هناك حبيت ان انا اعمل له بيست، هتلاقي البيست ايه؟ ديلت معايا. فلازم لو عايز انقل حاجه من المكنه بتاعتي للسيرفر ينقلها من خلال النتورك برضه. ماشي؟ فبيعملوا بقى حركه ظريفه قوي. ايه؟ تحنكش بقى الايه؟ الكونكشن قبل ما تكونكت. ازاي؟ اقول له عايز اكونكت على الراجل ده، اوبشنز بالباسورد دي، يعني ما تسالنيش، سيف ماي باسورد، بس ده نوت ريكومندد، يعني ده كده اجينست سكيورتي. ماشي؟ واللوكال ريسورسز معايا، خد لي معاك البرنترز اللي انا كونكتد عليها، خد لي معاك اليو اس بي بورتس بتاعتي، خد لي معاك الديسك درايفز. مفهوم؟ السيرفر معلوش ساوند، فيخلي الساوند اسمعه من هنا، bring to this computer او don't play او leave at remote computer. معايا؟ لما اعمل كومباينيشن كي اللي هو زي الت تيب كنترول الت ديليت، يسمع في انهي مكنه؟ تقول له في اللوكال كمبيوتر، في الريموت كمبيوتر. فول سكرين مود اونلي دي معناها ايه؟ عنده لو انا في الفول سكرين، فول سكرين اللي هي الديفولت، انما يمكن انك انت تقول له الديسبلاي ما تبقاش فول سكرين، تخليها كده بس، والكالرز تبقى كذا. معايا؟ ففي الاخر اقول له ايه؟ كونكت، فبيقول لي خلي بالك انت هتاخد الديسك درايفز. معايا؟ اقول له ماشي ما انا عارف، بس بيقول لي ده ان سيف، مالكش دعوه، خليك في نفسك. دخلت اهو، صح؟ بص بقى خلي بالك ما عملناش في الفول سكرين. ماشي؟ بص بقى في الستارت ايه اللي حصل؟
تقدر بقى تاخد اي حاجه من هنا تحطها هنا، بس طبعا هتنتقل من خلال النتورك برضه، بس ايه كانك مركب الهارد بتاعك سليف على السيرفر. ولو عملت لوج اوف او ديسكونكت الكلام ده خلاص بقى لوج اوف، خلاص خلصت الليله. ماشي؟ صعبه ولا فيها مشكله؟ هو بس لما انا جربت الوجود ديسكتوب ده، لما باجي بعمل براوز بيقول لي زيرز نو تيرمينال سيرفر، حتى يعني لو انا كتبت شو بيه على طول انا عاوز اجيب لي كل الناس فانا اختار منهم. افتح كده الوجود ديسكتوب من السيرفر مثلا من اي حته، يعني افتح عاوزين نعمل وجود ديسكتوب على اي حد. ايوه هي دي ثالث واحده، مش معنى اعمل اوبشن فين براوز. براوز ايه؟ في براوز ان احنا نبراوز الكمبيوترات ما تمشي اسمها كده. معلش قولوا كان سبتها. اصل في حاجه اسمها ريموت ديسك توبس، في ريموت ديسك توب كونكشن، في حاجه اسمها ريموت ديسك توبس. ريموت ديسك توبس من اسمها حتى ان انا يبقى عندي الليسته كلها موجوده وانا اختار واحد فيهم وابدا كونكت عليه. ايوه الليسته بقى دي موجوده هنا بس مش فاكر فين. هو سيستم تولز. سيستم تولز؟ لا كوميونيكيشن هي دي. لا بره؟ لا مش دي. لا هتبقى موجوده في اول بروجرامز تاني ولا ايه؟ مش فاكر موجوده فين بالظبط. ايه؟ ممكن من الهيد. طب وشوفوها انتوا بقى يعني. هي بس بعمل براوز ما بيرضاش يفتح. طب دوس معلش على دي تاني، انا عارف ان هي لا اللي هي كوميونيكيشن برضه انت اخترتها. دي؟ لا كوميونيكيشنز؟ اختار الديسكتوب. مفيش براوز؟ مفيش جنب البتاع دي براوز؟ والله في براوز بيقول لي زي دي تاني حاجه تقول في السيشن دي تطلع في البيت دي. ماشي يا شباب. وانا ينفع اجيب الهيد اللي هي بتختار هيلب؟ هيلب بتاع ايه؟ بتاع الهيد بتاع الويندوز هيلب؟ هو الهيلب اهو. هي مش هنا لو اف واحد. الهيلب اهو او اف واحد. ماشي يا شباب. صعب الكلام كده؟